ناري على ضربة كي دايرة. لا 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 لا، ناري مشى فيها مسكين تا هاد الدري هذا. صراحة التصرف اللي دار هاد البوليسي هذا شوية غريب، ما كانش عليه يدير بحال هاد التصرف هذا صاحبي. علاش؟ حيت هاد السيد هذا دابا ما تلقى ما عنده لا ورقة لا جوج لا casque، لا يقدر يكون سرق داك الموتور كاع، ولا شاري الموتور مسروق، ولا يعلم الله شنو واقع تمايا. وانت كبوليسي قاري على القانون، ما كاينش شي قانون تيقول لك بانك توقف قدام واحد متهور جاي موتور ولا باش جاي وكتحل يديك وبغيتي تشدو. ما يمكنش. الناس راه دايرين، يعني راه فيكم رجال الامن اللي عندهم مطار تا هما المطار هذاك، يعني خاص يكونوا معاكم، راه حاضرين الصحافة. هذه حملة على حسب المطر، خاص يكونوا معكم واحد جوج ديال رجال الامن تا هما عندهم مطر على بحال هاد النوع هذا. دابا ها البوليسي ما عرفتش شنو غيكون وقع له، الله يشوف من حاله ويوقف معاه. وهاد الدري تا هو مسكين مشى. ها هما دابا تيجمعوا في داكشي الموتور، غيشوفوا واش عنده الوراق، غيشوفوا شنو واقع. الدري مشى، البوليسي ناعس، يعلم الله شنو وقع ليه في رجليه. علاش هادشي كامل اخويا؟ ودابا المشكل هو راه ماشي غا هو اللي كاين تما، راه كاينين رجال الامن بزاف تمايا. علاش لي بوحدو دخل ودار هاد التصرف هذا؟ صراحة صعيبة. وكاينين شي دراري الله يهديهم على راسهم، غير اللي دارها ويشري موتور. موتور راه صعيب، راه موتور داروه الناس باش انهم بقاو ياخدو به الصخرات وقضاو به غرض، ولكن مع الاسف كاينين شي دراري صغار تيفيق تا هو كيشري الموتور، كتلقاه نهار وما طالع هو قدام ال lycée كيدور على البنات، وراكم عارفين هادشي كامل، وكيشريو الصداع لوحدين مساكن اللي عندهم هما تيدير الموتور على حساب الخدمة، كيشري الصداع اليوم بحال هكا نيش. يلا ها الموتور دابا غادي يمشي هاد ال dépannage. ها اللي قلت لكم الدراري، ها رجال الامن ها هما كاينين عندهم الماطر. علاش هذاك البوليسي خرج لداك السيد متهور، خرج قدامو تيحل في يديه بغى يشدو؟ ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش. السيد ما عنده لا ورقة لا جوج غيوقف لك.